1/12 الساعة 12 ظهرا. كسروا جاماتهم. كسروا جاماتهم. شنو هالشباب هاي عمل، لا تخاف ولا ابد والله لا يخافون ولا العباس زلم. والله لا يخافون ولا ابد، شعب قافل على القضية. راح يرمون هسه، راح يرمون. يرمون حي وعلي. والله شوف ما بس عليك شوي يصير ثقيلة. لا بعد دخارة شكون دخارة.